بيمسك لاين صح؟ انا من اهل الرياض اوكي، بس ماني من عيال الرياض، ما ادري اذا في ناس تفهم. اي اصلي مو سعودي، بس ما يا اخي احس انه شيء غريب يعني. وش امسك لاين؟ وكثير يمسكون شيء على اشياء فاضيه، يمسكون لاين على اشياء فاضيه. غريبين الناس. انا ايش فيني اليوم صار لهجة صرت رياض. شيء غنيك تشتري بي سي وانت صار لك شهر جمع حق بلس. صراحه يعني. حصل ممنوع من المعصوب. एक इंटरव्यू में रोनाल्डो रोते हुए बताते हैं कि जब मैं और मेरा पूरा परिवार सबसे बुरे दौर से गुजर रहा था, इतना बुरा कि हमें सुबह के खाने का तो